Cette faculté. Alors, il est à signaler que l'Université Hassan Ier de Stade héberge actuellement 6 établissements avec un effectif qui est aux alentours de 42 000 étudiants pour cette année, dont 82% sont inscrits au sein de la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales, avec un effectif à peu près de 36 000 étudiants. Donc là, on se rend compte que cette énorme faculté héberge la plus grande masse des étudiants de l'Université Hassan Ier de Stade. Aujourd'hui, nous allons recevoir nos étudiants, nos nouveaux inscrits, afin de leur souhaiter la bienvenue. La faculté a mis et a déployé tous les moyens nécessaires pour accueillir, pour informer et pour orienter ces étudiants. Le staff professoral, administratif et technique sous la direction de Monsieur le doyen a mis en place tous les dispositifs nécessaires pour accompagner ces étudiants durant leur cursus universitaire. Nous leur souhaitons aujourd'hui bonne chance, un bon cursus, beaucoup de réussite et de progrès et innovation au sein de cette faculté, Inch'Allah. شريكنا الأساسي مجموعة رابل في السادة الصحفيين والإعلاميين أعزائي الطلبة. طبعا اليوم أنا سعيد جدا أن نتفاعل اليوم في إطار فعالية الأيام التواصلية والتأثيرية والتوجيهية الخاصة بالطلبة الجدد الذين التحقوا بهذه المؤسسة، وبالمناسبة نشكرهم على اختيارهم لهذه الكلية، رغم أن عدد المسجلين الجدد نهز هذه السنة تقريبا 9270 طالب جديد، والعدد الإجمالي هو بالضبط 34625 دون احتساب طلبة الدكتور. لكن رغم هذا العدد المرتفع جدا إلا أن هذه المؤسسة تتوفر على أكبر عدد من المدرجات على المستوى الوطني وأكبر قاعات كذلك ب50 موظف و111 أستاذ. نسبة التقدير هي مرتفعة جدا، التقدير البيداغوجي 312، يعني كل موظف يقدر 312 وكل أستاذ يقدر حوالي 708 طالب. هذه النسبة على المستوى الوطني هي مرتفعة جدا. لكن رغم ذلك فإن هذا الإقبال الكبير على هذه المؤسسة أعتبره شخصيا نقطة قوة وليست نقطة ضعف، لأن هذا يدل على السمعة الطيبة التي تحظى بهذه المؤسسة على المستوى الوطني، لا على مستوى الإجازة ولا على مستوى الماستر ولا على مستوى الدكتوراه. السيدة الرئيسة منذ تعييني على رأس هذه المؤسسة ونحن نبذل مجهودات جبارة ومتواصلة ليل نهار وحتى في العطل من أجل تغيير صورة وفضاء هذه المؤسسة على عدة مستويات، على مستوى إعادة وتأهيل الفضاءات والمرافق العمومية للمؤسسة، فقد أحدثنا مركزا جديدا للدكتوراه يليق بهذه المؤسسة، إعادة تأهيل مصلحة الشؤون الطلابية ومنح للإداريين ظروف ملائمة جدا للاشتغال، وقمنا بإعادة انتشار الموظفين ووضع الموظف المناسب في المكان المناسب تحقيقا للفعالية والجودة والنجاح، ووضع الطالب مصلحة الطالب في مرتبته الأولى ضمن الخدمات العمومية التي تقدمها هذه الكلية. وبهذه المناسبة أود أن أقدم الشكر الجزيل للطاقم الإداري الذي سهر خصوصا في شهر 6 و7 و8 وبشكل مكثف ومتواصل أحيانا إلى حدود الساعة 12 ليلا دون انقطاع من أجل تقديم ومنح الطالب جميع الوثائق التي يحتاجها في الحين. وأريد أن أخبر الحضور الكريم نحن في اشتغال متواصل من أجل رقمنة هذه الخدمات الطلابية عبر إحداث تطبيقات إلكترونية جديدة تكون في خدمة الطالب، كما قمنا بإعادة تأهيل مقصف السادة الأساتذة وممرات الطلبة وتسهيل عملية ولوج ذوي الاحتياجات الخاصة، كما أن الاشتغال متواصل من أجل إحداث مقصف جديد للطلبة بمعايير دولية تقريبا ميزانية 3 مليون ديال الدرهم، كما أننا نفكر في إعادة تأهيل المكتبة التي أعتبرها معلمة جامعية متميزة على المستوى الوطني. لكن أقولها وأكررها، حرام أن تبقى هذه المعلمة المكتبة روحا بدون أو جسد بدون روح، فنحن نشتغل كذلك بشكل مكثف من أجل أن نجعل من هذه المكتبة الجامعية فضاء حيا، فضاء للعلم والمعرفة، فضاء للتواصل، فضاء سيتم رقمنته بشكل كامل،
حتى يتم التسهيل على الطلبة عملية استشارة الكتب والمراجع ومختلف المصادر. كما أننا نشتغل جاهدين من أجل السادة الأساتذة على إلقاء دروس عن بعد لتفادي الاكتظاظ داخل المدرجات بشكل متواصل، بغية التواصل مع أحدث التحولات الجديدة في المناهج وطرق التدريس على المستوى العالمي، من أجل كذلك تنويع العرض البيداغوجي والتكوين على المستوى الأساسي والتكوين المهني والتكوين المستمر. ويظل شعار هذه المؤسسة كما هو وارد في المشروع الذي تقدمت به: تكافؤ الفرص والتواصل والعيش المشترك ونبذ ثقافة العنف والحقد والكراهية، ربط المسؤولية بالمحاسبة، الحفاظ على نظافة الكلية والالتزام المتبادل، من أجل أن نجعل من هذه الكلية فضاء للعلم والمعرفة وفضاء للتسامح والود والإخاء. وفي الأخير أود أن أكرر كلمة، يعني كلما التقيت بالسيدة الرئيسة تقول لي أنا الثقل الكامل والمجهودات الكاملة سأصبها تجاه هذه الكلية، لأن كلية الحقوق على المستوى الوطني فيها معاناة كبيرة جدا وإكراهات كبيرة جدا. كلية الحقوق على المستوى الوطني كما تعلمون كلية ذات استقطاب مفتوح، لكن رغم ذلك كما أكدت السيدة الرئيسة نحن يعني هذا العدد الهائل، يعني تقريبا 35,000 طالب، نسبة مرتفعة جدا، هي لا تخيفنا، بل بالعكس كما قلت نحن نبذل مجهودات جبارة من أجل إسعاد هؤلاء الطلبة ومن أجل تقديم لهم خدمات في المستوى. لكن وأكررها رغم هذه المعاناة فنحن رانا إشارة الطلبة من أجل تقديم خدمات في المستوى يعني في هذا الظرف الوجيز، وأعلنها أمامكم تقريبا مدة 9 أشهر منذ التحاقي بالمؤسسة تقريبا حققت أزيد من 70% من المشروع الذي حظي بثقة اللجنة العلمية وبثقة الوزارة. إذن الشكر كذلك أجدده مرة ثانية للأستاذة إيمان والجي التي سهرت مع طاقم من أجل إعداد هذه الأيام التواصلية والتنسيقية. إذن الشكر لكم سيدتي الرئيسة، ألف شكر وشكرا لكم. Chers étudiants, premièrement, je ne peux laisser cette occasion passer au nom de tous mes collègues du département de sciences de gestion sans souhaiter à Madame la Présidente la bienvenue au sein de cette grande famille qu'est l'Université Hassan Ier. Nous croyons dur comme fer que votre expérience sera un plus pour le développement de notre université. Permettez-moi, Madame, de souligner que l'équipe du département des sciences de gestion de la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales est entièrement prête à contribuer et à prêter main forte à tous les projets et initiatives qui seront insufflés au profit de cette université à laquelle nous tenons très fort. Nous avons également l'honneur d'accueillir les nouveaux étudiants et nous voudrons leur dire sans hésitation que nous allons déployer tous les efforts possibles pour être à la hauteur de leur confiance. Je profite aussi de cette occasion pour rappeler le fonctionnement de la formation au sein de notre département. Le niveau licence fondamentale a pour objectif d'inculquer pendant les 2 premières années les fondamentaux des disciplines de l'économie et de la gestion, tandis que la 3e année lance les étudiants dans une spécialisation plus approfondie dans les disciplines de la gestion. En parallèle avec les licences fondamentale, notre panel d'offres contient également une licence professionnelle en commerce et distribution pour répondre à une demande locale et régionale en pleine croissance. La diversification des licences professionnelles est un projet prometteur que nous nous appliquerons à concrétiser au sein du département des sciences de gestion en comptant sur l'appui de toutes les parties prenantes internes et externes à l'université. لقاء تواصلي بين الطلبة والأساتذة داخل كلية الحقوق، والتي هي فرصة سعيدة جدا لتواصلنا مع طلبتنا. ونحن في هذه الانطلاقة للموسم الجامعي الحالي، وإنه لا يخفى علينا جميعا أهمية هذه اللقاءات التواصلية خصوصا بالنسبة للطلبة وكذلك للأساتذة، فهي تقوي روابط المعرفة والعلم داخل الكلية
وهي كذلك تشكل أساسا سليما للتحصيل والمعرفة العلمية. Je dis tous, ils concernent à la fois le corps professoral, l'administration et les étudiants. Notre souci, en tant que corps professoral, est de vous aider à réaliser votre propre projet professionnel et personnel. Si nous sommes là, c'est pour vous, chers étudiants. Mon intervention portera sur deux volets. Le premier concernera le département droit privé en tant que chef de département et deuxièmement en tant que responsable de la cellule d'orientation, d'information et d'information. Concernant notre département droit privé, ce département qui a pour mission de chapeauter le travail et l'enseignement de la discipline droit privé, cette discipline qui est en perpétuelle évolution et bien sûr on assiste à la naissance de plusieurs disciplines aujourd'hui comme le management juridique, le numérique, le droit du numérique. Et donc le marché de l'emploi est constamment en quête de juristes, privatistes, compétents bien sûr, que ce soit dans le secteur privé ou dans le secteur public. Et justement pour répondre aux besoins du marché de l'emploi, notre département offre des formations diversifiées, d'ordre général et spécial, avec bien sûr une philosophie de développement. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.